انا يعني بيحكوا لي شاعر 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 محمود درويش بقول لهم شتان ما بين الثرى والثريا، يعني انا لسه في البدايه، انا لسه ما زلت في البدايات وانصب المبتدا و فاكملت البحث ولم اجدك واضعت نفسي في الارجاء، فكتبتك شعرا كما فعل الكثيرون وتكلمت فيه عن سفك الدماء وحفظت بعض الاناشيد الوطنيه، وفي حالات الياس بدات بالغناء وتوكلت، بل توكلت على الله وقلت سينصرنا ان يشاء وما فعلت شيئا. أنظر إلى السماء، بل أصبحت من بين القطيع كالبهيمة العمياء، أرى النور في من أظلم وأرى الخير في من أساء، وأظن بأن الحق سيأتي بالصلاة وبالدعاء. لا يغير الله ما بقوم، وسنظل نحفظ هذه الأشياء. فها أنا يا فلسطين لا أنكر بأني قد صاب لي الداء، فلا جرم عليك، لا جرم عليك إن أصبح دمك السائل كالماء. فبحثت عنك وبحثت عنك فوجدتني، فوجدتموني، ولكنني أنا ما زلت في خفاء. شكرا. الفن ليس كفراً، أعمالنا بالنيات، وإن نسيت فتذكر من قال في كتابك أنا خير منه. ما كنتم متهمين، إن كنتم مسلمين لقرأتم فلوجدتم لا إكراه في الدين. أنا مرآة الحق، أعكس قلباً قد رق من رؤيتي لدمارنا، بأيدينا لدارنا حبري يلطخ أقنعة قد التصقت بوجوه الخلق، تخفي في ثناياها حقدا ولد من كراهية الحق. فلا بشرا يملأني خوفا ولا شيطان بصورة رب، ومن كان ابنا للهب فتبت يداه وتب. سب وقذف وضرب ونزف، حرب وربح وذبح ونسف، ريح التراب في قلبي تصب، صبرا يا قبرا آتيك بحب. لا تعمل في دنياي مسؤول عن نواياي، أبحث في النهاية عن أسرار البداية، سمايا سبع أولها نسيم من العشق وآخرها موقعة حتما آتية في دمشق. ففروا من قصبر نحاسه في الطرق، وفيا ترى هل ترى الحكمة فيما جرى؟ ما ترى المتهم بقلب قد سرى، تنزلت عليه اقرأ ولكن ما قرأ. وما عاد الصيف إلى الشام، يا فيروز كيف لنا أن نغني للسلام، يا فيروز كيف لنا أن نغني للسلام ما دمنا نشهد ذبح طيور الحمام، يا فيروز كيف لنا أن نغني للسلام ما دمنا نشهد ذبح طيور الحمام، ما دمنا كالطفلة ريما نخدع بتهويدة حتى ننام. يا علي فلتسقط القافية، فلا أريد لكلماتي أن تتعثر، ولا أريد لقصيدتي أن تبطل لعدم التزامها بشروط الصحة. فإن كتبتها بيدي اليمنى أو كتبتها بيدي اليسرى أو كتبتها بأصابع قدمي أو كتبتها بدماء تسيل من شفتي، ستبقى قصيدتي بكامل صحتها، ستبقى قصيدتي بكامل صحتها كالصلاة صحيحة، وإن وجهت إلى قبلة تمكث في قاع المحيط أو في حديقة البيت أو في سماء أزلية أو في زيتونة لا شرقية ولا غربية، تبقى الصلاة صلاة وتبقى القصيدة قصيدة. ما الأعلام إلا أخمشة مرقعة ألوانها نسيج من ظلام، وما الأمم إلا لافتات مرصعة بأجمل جواهر الكلام. فلما نحلم بالأوطان، ما دامت الحدود لا تطيل الأحلام.
أقسم بمواقع حدود. فلا أقسم بمواقع الحدود، فأرض الله واسعة تسع العدم والوجود. فلما الصناديق تصنفنا في مرأب الزمان المحدود؟ ولما القذائف دوما بدلا من الورود؟ ولما الطريق إلى الصحو مسدود مسدود مسدود؟ وكم لبثنا في بطن الحوت نلوم السحرة والجنود، والعيب فينا لا فيهم، فشق البحر بالعروض وأقسمي أن لن نعود. لن نعود من المغرب أضلنا. Prenez tout ce que je sais. Prenez tout ce que je sais et jetez-le dans le Nil comme la mère de Moïse a fait. Ne me demandez pas d'où je viens ni où je suis né. Ne cherchez pas à savoir qu'est-ce qui est écrit sur mes papiers. Je suis personne. Je suis personne, un nomade, une âme perdue, un simple esprit nomadisé. Je suis la langue sans maître, sans rime. Je suis l'arabe, le persan, le latin, le germanique. Je suis la langue non maîtrisée. لا وطن لي على الأرض أجد الوطن في السماء غيمة حرة عذراء. لا وطن لي على الأرض أجد الوطن في السماء غيمة صوفية عذراء. تمتد ببطء على أرجاء الأزرق اللانهائي. Je suis la neige, le désert, je suis la terre, l'univers, je suis le calme des océans, des mers. Je suis les mots qui se suivent dans un vers. أنا درويش، I am poor, je suis Baudelaire. لا أفقه كلام المنابر، لا أفقه القواعد والأوامر. لست دستورا ولست حمامة السلام. أنا إبراهيم يحطم جهل الأصنام. أنا كوكب دري يوقد من حبر الأقلام. كنت داخل مع أصحابي عطشانين نسمع أي كلمة هتتقال لتحطيم تمثال العم سام ودور ثقافته في اكتمال الاحتلال. بس وأسفاه كل أخذ على أفاه، واقفين قدام الستيج رافعين إيدينا للطغاة. زعيمهم واخد جنب واقف يتفرج مبسوط، يبعت مهرج ورا التاني طالع يعبد الطاغوت. نضارة شمس تعز الليل تخبي فضيحة العيون، منفوخ زي البالونة من التهامه للزيتون. ريح النتانة في كلامهم ودود، والقلوب في تابوت بخط عريض عليه مكتوب بعنا القضية عشان نتفشخر وما لحقناش نتوب. واللي بيهاجم مبيعاتهم اصلا ليهم من خدام عند وو تانج وبيسبح باسم سنوب. منبع ثقافته ويكيبيديا والكلام كله مضروب. بيتكلم عن الهوية ولابس خاتم بلينج بلينج، بيدافع عن القضية وكرشه محشي برجر كينج. جايب لك رابر أمريكاني متخضر واقف قدامي يتكعبل على سلك المايك يحاول يوقف يقع تاني. عقلية النفاق بحذافيرها مضروسة، عقلية النفاق بحذافيرها مدروسة. ترابيزة في اي بي وازايز فودكا مرصوصة، يستثرنا بذكر الدم وهو اصلا يجي ناموسة. بصفعة واحدة يسكت زن وتفضل هادية الجاموسة. للأسف معاهم بنت أرجل منهم كلهم، لابسة توبها ورفع صوتها برق ورعد وسطهم. بصت لي بصة خلتني أقول يا ريتني فلسطيني، أكون مثال لجيل شبابنا واسترجع بإيدي طيني. ويبقى الباطن زي الظاهر والقوافي تكون مقابر، تتفتح كل المعابر للدخول مش للبقوع. منحت جنسية برازيلي، منحت جواز سفر وبطاقة هوية، منحت إقامة دائمة وبطاقة صحية وبضعة أوراق عليها صوري الشخصية مبتسمة قليلا لكوني الآن جزءا من أمريكا اللاتينية.
فقد أغلقت حواجز كثيرة في وجهي فقط لكوني لاجئة فلسطينية. وداري شهادة غي ولدي أسفي دارك، وداري شهادة غي ولدي أسفي قاتلك، وداري.